السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشرحوا كما تشوفوا في فيزيولوجي دي غروند فونكسيون. كنت درت قبل غروند فونكسيون، درت الكارديولوجي كامله ودرت الريسبيراسيون، المهم دي كالك فيديو. دابا نديرو ديجيستيون ان شاء الله نقدروا نكملوها كامله قبل لي زيكزام سي بوسيبل، مي ماشي كونفيرمي. نبداو لو كور ديالنا بطبيعه الحال غادي فيزيولوجي ديجيستيف. سي تري بيان. الهضم، حنا عارفين الهضم اشنا هو التعريف، داكشي ساهل. حنا ندخلو ديريكت في لاباغي ديجيستيف. دونك لاباغي ديجيستيف او الجهاز الهضمي يتكون من اش؟ كاين الانبوب الهضمي تسمى لو تيوب ديجيستيف، وكاين الاعضاء الهضميه اللي كما تشوفوا لي زورغان غلاندولير ولا ديجيستيف. المهم لو تيوب ديجيستيف تسمى تراكتوس غاسترو انتستينال. سي ان نون سيانتيفيك مهم واعر. تتكون من الفم لا بوش الفارنكس اللي هو نعرفوا من بعد شنو هو الحلق، لويسوف او الفارنكس باردون هو البلعوم، لويسوفاج لوسوفاج ليستوما لانتستان غريل لو غران انتستان اي لو ريكتوم. سي تري بيان. هذا الانبوب الهضمي. يعني انت من تاكل الماكله، يعني انبوب، فاش نقول انبوب غادي يدوز من واحد البلاصه. دونك البلاصه اللي تيدوز منها تدخل في التيوب ديجيستيف، البلاصه اللي ما تيدوزش منها الكبده داخله في الهضم، ولكن ما تيدوزش منها الماكله، ما تدوزش، هي تتفرز شي حاجه. يعني هادو تيتسموا لي زورغان غلاندولير. كما تشوفوا معايا لي زورغان غلاندولير. كاينين لي غلاند ساليفير اللي كاينين في الفم اللي تيفرزوا لنا لا ساليف، يعني الريق ديالك، لو فوا اللي هو الكبده، لا فيزيكول بيلير اللي هي المراره، اي لو بانكريا. سي تري بيان. دونك هادو هما اللي تيدخلوا ليا حتى هما في الهضم، ولكن اعضاء او غدد المهم كبيره تيفرزوا ليا دي المهم كاين دي زورمون بزاف د الحوايج. كما تشوف معايا ديال الشيما راه باين الانبوب الهضمي وباينين الاعضاء الهضميه، ممكن تقراو من راسكم، ساهله ماشي حاجه صعيبه. ندوزو ديريكت غنشوفو دابا اش لا فاز بيكال. في هذا الفيديو غنديرو لا فاز بيكال. شنو هي لا فاز بيكال؟ هو الهضم عن طريق الفم. كان يقول لك ساهل ولكن ما ساهلش، خصك ضروري تفهمو باش تتبع المراحل الاخرين اللي هي المعده و لانتيستا. هادو صعاب بزاف، فيهم بزاف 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 ديال لي زانفورماسيون. دونك ردوا معايا على البال باش تمكنوا تفهموا الفيديو اللي جاي ان شاء الله. المهم كاين دو فونكسيون، كاينه فونكسيون ميكانيك وكاينه فونكسيون شيميك ولا سيكريتوار. المهم فونكسيون ميكانيك هي لا ماستيكاسيون، اللي هي ندير باش تكون مضغ باللغه العربيه، و لا فونكسيون سيكريتوار هي لا ساليف، يعني سيكريسيون ديال لا ساليف ديال الدفال الدارجه ولا اللعاب باللغه العربيه. دونك نبداو لا ماستيكاسيون. سي ان اكت ميكانيك. دونك الميكانيك هي داتا فولون سيمي فولون، يعني سيمي فولونتير، يعني ارادي، يعني ولكن هي نصف اراديه. يعني انت فاش تاكل الماكله، شي كليت شي ماكله، تيمكن لك يعني ضروري تنضغ، ضروري خصك تنضغ. الا ما نضغطيش فرك غاديرونج على سيمي فولونتير، يعني بلا لا ترك غادي تنضغ صح. المهم ريتميك اسوري با اش باغ لي دون مشوار انفيريور، حيت هي لي موبيل السنان بطبيعه الحال، الميسكل ماستيكاتوار، الميسكل اللي كاينين في المشوار ديالك، لا لونغ، اللسان، الشوارب اي لي جو اي لو جو. سي تري بيان. كومبورت 3 فاز. كاين لا فاز بريباراتوار، كاين البغويمون، وكاين لا بريديغلوتيسيون. نفهمو كل حدا شنو البريباراسيون. لا لونغ امي لي زاليمون سو لارك لاركاد دونتير، يعني انت فاش تاكل الماكله تحطها نعم سيدي سميتو لاكاد دونتير، بحال الخروف اللي ذبحوه تشوف وكذا، راه تيبان لكم لاكاد دونتير ديالو. تتحول ديك الماكله سو فورم دو بول، يعني كره صغيره معجنه رطبه يمكن لك تبلعها. اللي تجي بريديغلوتيسيون قبل البلع اش دير؟ اناليز جوستاتيف اي سوميستيك دو بول، يعني هذاك لوبول تيبدا تيدخل في اللعاب، تبقى تتفكك الى اخره تيتحلل. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا ها هما اللي تيدخلوا ليا في لا ماستيكاسيون، الاعضاء اللي تيدخلوا لي في لا ماستيكاسيون كلهم باينين مكتوبين وباينين حتى في الشيما، الرسم البسيط. اشنو هو لو رول ديال هاد لا ماستيكاسيون؟ لو رول ديالها باين ساهل، ريديكسيون دو لا تاي دي زاليمون. انت فاش تدخل شي ضغمه كبيره فتاكل صغيره، والدور الثاني هو انك تسهل البلع ديالها، مكاينش تدخلها هكاك وتصيفطها هكاك، انت ماشي فيل. المهم اوغمونطاسيون دو لا سيرفاس اتاكابل باغ لي زونزيم، تنفهمها من بعد نوصلوا للمعده. المهم دابا نجينا لحاجه اخرى اللي هي لي غران ساليفير، الغدد اللعابيه. انت تطلق لك اللعاب، هذاك اللعاب مهم. اللعاب شنو هما؟ شنو هما لي غلاند بعدا؟ برودويز دو لا ساليف، تعطيونا لا ساليف
اللي هو واحد الليكيد اللي تيعوم لابوش وليت داكشي اللي في لابوش ما تتفرشي هكاك. سي تري بيان. لو رول ديال هاد لا ساليف مكمل لا ماستيكاسيون، تدوب الماكله، تتسهل الطينديغ والبلع، وتتغسل لك السنان ديالك والفم ديالك بعد ما تبقى لاصقه فيهم شي حاجه. سي تري بيان. طبعا بحال معلومات على هاد لا ساليف هادي، فراه الانسان عامه في النهار فراه تيفرز دوك الغدد تيفرزوا ليه ما بين نص سيترو حتى نص سيترو ونص ديال اللعاب في 24 اور، يعني في نهار واحد. يعني لو ديبي ديال هاد القضيه توصل الى 5 ام باغ مينوت، يعني تصيفط 5 مليلتر باغ مينوت دقيقه تكون عندك. فورماسيون دو لا ساليف كومبورت، باش تقاد هاد لا ساليف هادي بلا ما ندخلو لي ديتاي سامبل هكا. كاين جوج ديال لي زيتاب. كاينه ساليف بريمير، يعني تتكون واحد الساليف تتكون في واحد لا كافيتي ابيثيليال، من بعد تدخل هذيك سميتها تروح عند لي شانجيسيون اكسيتيرا تولي ساليف سكوندير. هذيك ساليف سكوندير تتخرج هي اللي تذوب الماكله، تتخرج باغ دي كانو اكسكريتور. هاد لي كانو كاينين في دوك لي غلوند. سي تري بيان، دونك ساهله ما حتى شي حاجه ما صعيبه حتى لا فاهمين. بطبيعه الحال هادو هما لي غلوند ديالي. كما شوف معايا كاينين ثلاثه ديال لي غلوند. كاينه الباغوتيد اللي هي رقم واحد، وهي اللي تكون كبيره شاده من الحنك حتى الحنك، لا شاده كل كاينه في الحناك، كل حنك فيه سميتو تكون كبيره، هي كبيره. وتتخرج لينا لا ساليف تاهي باغ دي كانو. كاين فيها دي كانو، شوفوا قلبوا على سميتو. وكاينه الغلوند سوب مانديبولار، وكاينه لا غلوند سوب لانغوال. سي تري بيان. هادوما تفرجوا لي كلهم دي لا ساليف، اي كل وحده عندها دي كانو عندهم سميتهم باش تخرج ديك لا ساليف. سي تري بيان. ندوزو دابا الحوايج الاخرين اللي هما سميتو باردون سيكريسيون ساليفير اورغانيك. هذيك السلسله فاش سميتو فاش تخرج تيكون فيها شي حاجه. اما هذوك المكونات اللي فيها كاين لاميلاز، الدور ديال هاد لاميلاز تدوب. اش تدوب لك الاميدون، يعني تديغرادي، والجليكوجين. سي تري بيان. وحتى لي الكربوهيدرات. وكاينه لي باز اللي تديغرادي لي بيد لي غريس تو سكي اون ريلاسيون افيك الفات. المهم وكاينين لي ليزوزيم اللي تيغراديو ليا لي بكتيري المهم الحاجه اللي ممرضه للجسم دي باثوجين. وكاينه كلي الكاليسيرين اكتيف دي كينونوجين. المهم سون دي بروتين، هادو ما ندخل في لي ديتاي دابا نوصلهم ان شاء الله من بعد. وكاين لي زوطخ شوز، كاين بزاف د الحوايج. المهم هادو اساسيين. كاينين دي زونتيكور بطبيعه الحال، دي ميسيون، لي زيمونوغلوبولين. شرحت لي زيمونوغلوبولين، تفرجوا في الدرس ديال ليمونولوجيا، شرحتو دابا نديرو في بلاي ليست تا هو. المهم كاين الميسين، بروتين بلازماتيك، البومين سيتيرا. دي بروتين بلازماتيك بحال البومين. المهم كاين بزاف ديال لي سيكريسيون. هادي اهم حاجه اللي هو لو كونترول دو لا سيكريسيون ساليفير. تو سكي في غروند فونكسيون تتقرا، فراه كاين اكتيفيتي ميكانيك واكتيفيتي نيرفو. راه بطبيعه الحال اون اكتيفيتي نيرفوز باردون. المهم بالنسبه لا سيكريسيون ديال لا ساليف كاينه نوايو ساليفير بيلبو بروتوبيرونسيال، كاينه في البيلبو عاشيدين. المهم بالضبط في واحد البلاصه سميتها بروتوبيرونس. المهم كاين واحد النوايو هي اللي عندها علاقه متواصله مع دوك لي غلوند مسلوكه اللي هما لي نير كما تنقولوا، وتتحكم فيهم هاد النوايو ساليفير بلا سيكريسيون ديال لا ساليف ولا سانتيز ديالها اون ميم طون. سي تري بيان. المهم كاين عندي نير سونسيتيف، كاين يجي كيمو ريسبتور عندي في الفم ديالي بطبيعه الحال، يجي ميكانو ريسبتور. كيمو ريسبتور هي دي ريسبتور ميكانيك او دي ريسبتور شيميك، تيحسوا بالماكله اللي كاينه في السكر، واش كاين، واش دخلوا دي غريس اكسيتيرا، كلي شي مسمنه اكسيتيرا. المهم كاين دي ريفلكس كونديسيون اي لي ريفليك اويزو غاسترو ساليفير بلا ساليف لتما لديك النوايو. كاين نير 5 9 و10، هادو مهمين، عندهم جوج ديال الادوار، خصوصا داك 9 راه موتور او سونسيتيف. المهم تصيفطوا واحد لانفورماسيون نيرفوز لديك النوايو، ديك النوايو تتستجب. سي تري بيان، تتصيفط ليا باغ دي نير سامباتيك واحد السينال الكتريك لي غلاند ساليفير باش تحفزهم انهم يسيكريتيو ليا لي غلاند لا ساليف، قدوها وسيكريتيوها بطبيعة الحال باغي تخرج ديك لا ساليف من دوك لي كانو. دونك ساهل، هذا هو ديال العلامه. دونك كليتي غير تخرج لا ساليف، ماكش ما تاكلش ما تخرجش، راك انتي زاحف. المهم كاين لا ديكلوتيسيون اللي هو البلع ستريت الدارجه. سي ان انسومبل دي فينومين ميكانيك، هادي اخر مرحله عندك في الفم. صافي كليتي باش غتي داكشي تقاد مزيان، خصك تصيفطو لاش تصيفطو للمعده، ولكن قبل ما يوصل للمعده يدوز بزاف د الحوايج. المهم سي ان كوندوي. المهم كوندوي الدور ديال هاد البلع هو تيتصيفط الزليمون من الفم للمعده كما قلت.
كاين 3 ديال لي زيتاب ساهلين ما تخلع. كاين لو طون بوكال، يعني الوقت اللي كاين في الفم ديالك. فارانجي اللي كاين في الحلق ديالك. اي طون اويزوفاجيان اللي كاين في المري. فارانجي البلعوم ماشي هو المري، المري بوحدو تسمى لو سوفاج. المهم لو طون بوكال كاين تكون فولونتير، يعني الفم ديالك، ولا سيمي فولونتير. اليمون بلا كيكون entre la langue et la voûte platin. تبان فهم هاد الهضره هادي ابخي مزيان فهنايا. دونك لو طون فارانجيان يعني فاش يوصل للحلق ديالك كاين الريفلكس اللي تيكون ما بيناش، تيكون ما بين الها او واحد اللعيبه تتكون تسمى الفوال دو بالي، وكاين ما بين لويت. ديك لا لويت هي ديك اللعيبه باش تحل فمك، كتبان لك واحد اللعيبه بحال الخاتم ديال بحال الباب بحال الناقوس تتحرك تسمى لويت ولا لا بيوت. المهم لا فوال دو بالي هو داك الفوق ديالها تكون لاصقين مع بعضياتهم. المهم انت فاش تندغ مزيان صافي تبدا تسرطها، يعني دابا حنا في البلع دابا تخيل راسك تتبلع، يعني انت دابا تتسرط شي حاجه تاكل شي حاجه تسرطها. دونك كان عندك لي بيغلوت ديال واحد اللعيبه تتحرك دايره بحال شي، المهم شي لام. دابا نحط لكم الشرح ديالهم هنا. ها هما ها هي تما لي بيغلوت. سي اون لام كارتيلاجينو اون فورم دو تريونغل ديال شي سميتو شي هذاك شي يقولوا لي شي مثلث qui fait saillir dans la glotte et ferme la larynx au moment de l'exécution. المهم شنو هو اللارynx؟ اللارynx هو الحنجره، يعني منين انت تتنفس من فمك عاد تمشي لسميتو الرئه لي بومون، تيمشي داك الهواء فاش تنفس من فمك. دونك تيدوز من بلاصه اخرى. البلاصه اللي تدوز الماكله ماشي هي البلاصه اللي تيدوز الاكسجين. نو نو نو، كاين جوج طرقان. البلاصه اللي تدوز الماكله تتسمى الماري، داك الكوندوي. البلاصه اللي تدوز اللي تيدوز منها الهواء تسمى التراشي، القصبه الهوائيه. المهم درت التشريح ديال قنيه باش تشوفوا هادشي. المهم عندنا سيدي اللارانكس اللي هي الحنجره تتسد، يعني انت فاش تصرت راه تطلع ديك القرجوطه ديالك. تخيل معايا تطلع. دونك فاش تطلعها تينزل هذاك لي بيغلوت وتتسد ديك البلاصه اللي تتنفس. دونك ميمكنش تنفس وانت تاكل وانت بتسرد، مش تنفس غادي تخنق. المهم سي تري بيان تيتسد داك العكس تدوز الماكله، ولكن تيدفع ديك الماكله تدوز من البلعوم، تيدفعها الاخر ديال اللسان مع اللسان مع التنفس ديالك اللي هي بروغريسيون دي بول، يعني البول تيتقدم اللي هي اخر مرحله في هاد الثاني مرحله. ها هي قال لك باز دو لا لونغ لا بريسيون دي كونستركتور اي اسبيراسيون، يعني باش تنفس فارانجو اوسوفاجيان. سي تري بيان. دونك داك البلعوم ديالك مع اللسان مع الوسوفاج كلشي يتجمع ثم تتصيفط تدفع باللسان وتيتسد الفرانكس مع ديك لي بيغلو. باينه ساهله، تخيلها في دماغك هكا وحلم شويه بالالوان غادي تفهمها. ساهله ماشي صعيبه. لما ندوزو كما تشوفوا معايا قبل ما ندوزو لاخر مرحله، فها هي العمليه كيف تتم. ها حنا نشرحوها هنا ما خاطر حنا والو. لما تفهم خصك تصبر شويه، ان الاستفاده هي المهمه. اما تزرب باش دوز امتحان غادي دوز امتحان وما ما تجيبش مزيان، احسن بشويه عليك مزربانين فيه. ها هو لي بيغلوت. ها هو رسمت لكم بالليموني، سيرت لي بهاد السهم وهاد اللعيبه حتى اللعيبه هادي. هي هاد اللعيبه هادي كيف تشوفوا معايا شتا كيتسدات. وها هو اللارynx. ها هو اللارynx. اللارynx تيطلع عندها عند وي تروين هادي، تطلع عند لي بيغلوت بلا تسد. كما قلت هادي هي البيغلوت. ها اللارynx ها هو تيطلع عندها وتتنزل عنده هي تتسد هاد القنت كما تشوفوها هو تسد. شوفوا هنا كيتسد هاد البلاصه هادي مسدوده، شفتوها وها الماكله دازت. دفع على الاخر ديال اللسان كما تشوفوا معايا، هو دفع على الاخر ديال اللسان هنا مع الفارنج، ماشي داك البصفر، ديك البصفر ماكله مع اللارynx كاين ورا هنا. سي تري بيان. اللارynx هو هذا كامل حتى تنوصلوا لهنا هاد البلاصه ديال البلاصه مسدوده. كنشوفوا معايا هاد البلاصه مسدوده هنا. هاي هذا تيتسمى دخلتي للوسوفاج. دابا دخلتي للوسوفاج، وصلت المكان للوسوفاج. هذيك البلاصه اللي مسدوده تسمى السفنكتر، يعني واحد الاختناق كاين تما. كاين سفنكتر سوبيريور و انفيريور قبل ما تدخل المعده. هاد لي سفنكتر الدور ديالهم مهم، بحال قلتي تيمنعوا ان الماكله تعاود ترجع. خصها واحد البريسيون كبيره باش ترجع فاش يكون واحد المريض تيرد. المهم هذيك هضره اخرى تما ندخلوا في حوايج اخرين. المهم هذاك السفنكتر الدور ديالو ان ميمكنش دوز منه الماكله اللي كبيره على ما تحليك. ديك السفنكتر اللي حابسها تزربان ما تختارش مزيان، ما تختارش مزيان هكا باش تطلع. دونك صعيب دوز من تما تختنق.
تعلق تعاود ترجعها. دونك ملي دوزي داكشي اللي رقيق، وبالنسبه كذلك بالنسبه سواء المبصره من المعده المبصره ايتترا، هنا تتحس بها تخنق في المعده لا. المهم انت عندك مشكل في لاديفيكاسيون. المهم بلا ما نكثروا الهضره ندوزو لاخر مرحله، هي المرحله ديال لو سوفاج، رص الماكله لو سوفاج طون لو سوفاج. سي تري بيان لو سوفاج عارفين هو المريض، دونك مابقاش نديفينيو فيه، نعرفو عليه دي كاركتيرستيك. المهم هو تيتكون مديكوش ميسكولير او سوفاجيان، وعباره عن طبقات من الخلايا سميتو دي مسك العضلات، تتكون ستخيه اليس. فاش نقول ليس يعني راه ملسه، وستخي هادو دي كاركتيرستيك ديال لي ميسكل، ما نهضرش عليهم. دونك المعرفه هو ان فولونتير، ما تتحكمش بها خاي. دونك هو اللي تيمشي بوحدو تيدوز الماكله، وكما تنجز ديك لو بول اليمون كيما تشوف معايا بروغريسيون دي بول اليمونتير باغ دي زوند. يعني كاينين دي زوند اللي تيصيفطو ديك الماكله للمعده، كيمشي داك لي زوند اللي تيصيفطوهم تيسمى ان بيريستالتيزم. فهو بيريستالتيك يعني سون دي موفمون بحال قلتي ميكانيك، تيمشي هكا باغ دي زوند طاق، تعاود تمشي تدفع بشويه بشويه. هو اللي تيدير هاد العمليه باغ بحال ديناغ غاديين لسميتو للدماغ ديالك. نقولو بيتيت نقولو البلب، ولا البلب غاشيديان، ولا البروديبيرونس المهم ترون سيريبرال. بيريستالتيك تتكون من تيدوز عبر ماري ديك الطريق باش يوصل للمعده 10 سكوند، 10 ديال الثواني. دونك ماشي تينزل هكا معندكش انت المهم تما تيزلق، ما كاينش داكشي. غوتور دو ليبيغلوت داك اللي قلنا تيرجع لبلاصتو، بوزيسيون انيسيال صافي راه دخلت. وانت فاش تصرد ديما ولا تشرب تسالي ماكله، فراك تدير واحد تنفس، يعني تخرج الهواء، اكسبيراسيون ماشي انسبيراسيون. فاش تشرب شرب انت هكا بالزربه هكذا تدير يعني تستريح. وها كيفاش تدوز الماكله عبر اليوسوفاج. سي تري بيان. بطبيعة الحال هادشي تتحكم فيه ديما الدماغ كيما قلت، اللي تيتسمى هذا هو لو كونترول دو لا ديغلوتيسيون. كيما تشوفوا معايا كاين عندي سونتر دو ديغلوتيسيون اللي هو البلب، كاين نير غلوسوفارنجيا والنير لارجيني سوبيريور. غلوسوفارنجيا سي ان نير موتور اوسونسيال دو موتور اوسونسيتيف حسي وحركي، عندي جوج هاد اللي هما. المهم زون دو ريفليكس يعني تتصنت الريفليكس ديالو، عندها سميتو عيط شويه، عندها علاقه معاه. فهي لا فوال دو بالي والليات اللي لاصقين مع بعضياتهم ولي بيغلوت، هادو تيحسوا به يعني عندهم علاقه به. تصيفطوا لنا واحد الغولاسيون لاش تما البول غاشيديان اللي هي دو سونتر، هي تتحكم، هي الدوله. تتصيفط ليا باغ لي نير كيما تشوفوا هادوك 5 7 9 10 11 12. المهم لي ميسكول دو فارانج وميسكول دو لا لونغ باش يديروا خدمه باش يتحركوا ايتترا. سي تري بيان باش تسهل عمليه البلع. دونك ديما عندي لو موفمون ميكانيك، اللي هاد لو موفمون ميكانيك ما غاديش يكون عنده الوجود الا ما كانش واحد لو كونترول نيرفو. سي تري بيان، ديما خصني ان كونترول نيرفو. دونك ديما تنقولها لكم، ونتمنى تكونوا فهمتوا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو ليستوما، نعرفوا عليه بزاف د الحوايج حتى هي. الى اللقاء.